جدتي بهذا بكرمه أم قالت لأبي ولدي أنا ما بدي البطوح لأمي اقطعه. يعني جيت أمتي جد اللامة مش هتكلي. قلت حضو طيل الشم حضو طيل الشم حضو طيل الشم يتبارك يشكل هذه يدالي أمس عيدي لي اليوم. قلت له جدة أرس إسرائيل أنا أتخشغل أدخل بالطوح أنت تشتغل بالطوح ما نعيدي لك حضو طيل الشم حضو طيل الشم يتبارك ما جدة. قلت وأنا أش حدي حدي هذا اللجأ اللقمة والأشل لحياة نافش يا بنتي لحياة نافش ما صعكم تزعطوا لا أنا أشتري لحياة نافش. ما دريت إيش أقول ما قلت لكم وجدتي هي تهول أخذ كل حتونا بخول الحنة كنا متبحت تشتري متبحت الحنة يعتفوت الحنة بل متبحت الجديدة لا إيش أنا تدي لها الجديدة للحنة. وبام قالت لي يا بنتي ممكن ما يسفته قالت لي سيري الكبيش ابصري لا شي مره اذا عقيلها تدخل عندي كل مره شاني رايت يا بركبيش. قلت جدتي كورت لخ جدتي بدي عديش انا كبرت شويه كبرت كبرت وجدك انت الحين قولي لي ليش انت بدي تقولي للنسواني جاي ايش تشتي منهن. قالت اسمعي يا بنتي انا بيت افعل المراق ومعه الشم الشم حقي بيطلع للكبيش ماشي ماشي مبي قولي يا بنتي مبي تقع مره هذه حبله وتشم المراق تشتي تكل قبل ما تخزي هذا تعالي هي تكل ان هي جاوعه اكلت وان هي حبله اكلت. يو جدتي خرجت يو يا عيالي من فعل هكذا أكلوا لي الترس الرزال وأكلوا لي هذا ومن فعل هكذا ولد عمي صبي ليش رونا بنت خالي دجلي بنت هارون يا قلت شبرخ ورجح عقلها يا ملخ ملخ يا ملوخي مرجح عقلها رجح عقلها رجح عقلها رجح عقلها يا بنتي شلوا لي الطفايات وشلوا لي اللبة وشلوا الكل وانا انا عندي تبرخ اقول لك كل يوم كل يوم يا هقدش برخ يفتح علي كل باب يديلش مزول يفتح علي كل باب انت تشتي تسيري يفتح علي.